المرة اللي فاتت جربنا السردين تاع المغرب، اليوم نجربوا السردين تاع الجزائر. جبنا اعز ماركة في السوق في الجزائرية، هي la marque ريكامار، يعني اغلى سردين في الجزائر واجود سردين في الجزائر. نجربوها ونشوفوا تراه واش تقول هذا السردين. هذه هي السردين، نجربوها تراه ونشوف. اول حاجة كي حليت la boîte، نوعية السردين هنا صغيرة يعني مقارنة بالسردين المغربي. ارجعوا الفيديو تاعي الاخر وتشوفوا هذه فيها 5، الاخرى فيها 3، ولكن هذا السردين تاعو صغير، البنه تاعو مليحة، نعطيوه 10 على 10 حتى هو. mais شوفوا السردين تاع الجزائر، شوفوا السردين تاع المغرب. السردين تاع المغرب تجي 3 حبات في الباطه، تجي كبيرة، وتاع الجزائر تجي 5 حبات ويجيو صغار. ما نعرف هذيك، بالنسبة لهذه ما نعرفش انا وراهو الحوت المليح هذا ولا هذا. بالنسبة للبنه في زوج ملاح، mais نحكي على الكمية هذا احسن.